والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلاب. اليوم درسنا التطوع عبادة وانتماء. سنتعلم مفهوم العمل التطوعي ومجالاته وفوائده وأثره على المجتمع. مبادرة فزعة. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. الآن زي ما احنا بنشوف مبادرة فزعة قائمة بزراعة الأشجار في طرقات الدولة. جزاء من جمع بين الإيمان والعمل الخيري النجاح طبعا في الدنيا والفوز بالآخرة. العلاقة بين صورة مبادرة فزعة التي أطلقت وزارة التربية والتعليم في مدارس والآية الكريمة: مبادرة فزعة تساهم في عمل الخير للمجتمع، وبالتالي فإن المشارك فيها يستحق الجزاء الذي وضحته الآية في الدنيا والآخرة. في الإسلام يعد العمل التطوعي في الإسلام أحد أبواب الخير التي تجسد التراحم المجتمعي وتحقق السعادة والرخاء في المجتمع، فهو عبادة بالمفهوم العام، ويعني كل جهد مشروع يبذله الإنسان لتحقيق منفعة للناس وخدمة لوطنه قاصدا به وجه الله تعالى دون مقابل مادي. هذا الفرق بينه وبين العمل العادي. قال تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. يتحقق التطوع بمد يد العون للناس كافة على اختلاف دياناتهم وبلدانهم وإزالة الضرر عنهم والتخفيف من مصابهم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل معروف صدقة. يعني مش بس المال، ممكن أي شيء أنا أقدمه يكون صدقة، حتى تبسمك في وجه أخي. طيب خلينا نشوف نماذج من الواقع على العمل التطوعي. أول نموذج عندنا جمع متطوعي الهلال الأحمر الإماراتي التبرعات لمنكوبي الكوارث الطبيعية. الصورة الثانية تنظيف أصدقاء البيئة للشاطئ. والصورة الثالثة عندنا الشباب ما شاء الله عنها التبرع بالدم للمرضى في هيئة حكومية من أحيا ناسا جميعا. قال تعالى: إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. ما الخصائص المميزة للعمل التطوعي في الإسلام التي أشارت إليها الآية الكريمة؟ هو الإخلاص لله سبحانه وتعالى وابتغاء الأجر والثواب من الله فقط. طيب. العمل التطوعي قرب لله تعالى. دعا الإسلام إلى العمل التطوعي، حث عليه ورتب على القيام به ثوابا عظيما. فما من عمل يقوم به الإنسان لنفع الناس وخدمتهم إلا وكتب له به أجر صدقة. قال سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: على كل مسلم صدقة. فقالوا: يا نبي الله، فمن لم يجد؟ قال: يعمل بيده فينفع نفسه ويتصدق. قالوا: فإن لم يجد؟ قال: يعين ذا الحاجة الملهوف. قالوا: فإن لم يجد؟ قال: فليعمل بالمعروف وليمسك عن الشر فإنها له صدقة. تمام؟ طيب. قال تعالى: وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك هم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون. يعني مش أموالك ولا أولادك اللي بتقربك إلى الله سبحانه وتعالى بس، ولكن عملك الصالح هو هذا الله يضاعف لك إياه يوم القيامة، وتكون في غرفات في الجنة. سبحان الله، الله أعلم كيف شكل الغرفات، بس أكيد يعني الله جميل ويحب الجمال، فرح تكون غرفات جميلة. طيب، بين الأجر الذي يستحق المتطوع يوم القيامة مضاعفة الجزاء واستحقاق الدرجة العالية في الجنة. خير الناس أنفعنا للناس، وقدوتنا هو رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم، فقد كان يرعى الضعيف واليتيم ويساهم في مساعدة المحتاجين. فقد قالت له السيدة خديجة بنت خويلد رضي الله عنها: كلا والله لا يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. الأعمال التطوعية التي يمكن القيام بها تحت رعاية أي مؤسسة رسمية. إذا احترق بيت في الحي شو بعمل؟ بتصل على المؤسسة أو الدفاع المدني وبلغ عن الحريق. يعني وفاة أسرة وتركت طفل صغير في حادث سيارة، بتحدث مع إحدى المؤسسات الخيرية به كفالة اليتيم، الحنو عليه، توفير ما يحتاجه. هذا الممكن أقدر أقدم له إياه. السابقين. أدرك صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم في قيمة التطوع في الخيرات، فهذا سيدنا أبو بكر الصديق
رضي الله عنه تطوع بوقته وجهده لمعونة الآخرين. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم اليوم صائما؟ فقال أبو بكر: أنا. فقال: فمن تبع منكم اليوم جنازة؟ فقال أبو بكر رضي الله عنه: أنا. قال: من أطعم منكم اليوم مسكينا؟ قال أبو بكر رضي الله عنه: أنا. قال: فمن عاد منكم اليوم مريضا؟ قال أبو بكر رضي الله عنه: أنا. فقال صلى الله عليه وسلم: من اجتمعنا في امرئ إلا دخل الجنة. إذا اجتمعت واحد في هاي الخصال ليس بينه وبين الجنة إلا أن يموت. قال تعالى: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. وضح العمل التطوعي الذي قام به أهل المدينة لمساعدة المهاجرين عند قدومهم للمدينة المنورة. استقبل الأنصار المهاجرون ورحب بهم، بل وسارعوا في مقاسمة بيوتهم وأموالهم وحتى زوجاتهم. هلأ بس بدي أوصف لك ثمرات العمل التطوعي: الشعور بالراحة النفسية والثقة بالنفس، إشغال وقت فراغ، كسب محبة الناس، اكتساب مهارات جديدة في المجتمع. وأثرها على المجتمع: تحقيق روح التكافل الاجتماعي، استثمار طاقات الشباب، تحسين المستوى الاقتصادي للمجتمع، وتوفير الأمن الشامل للمجتمع. طيب، المهارات اللي أنا بكتسبها في العمل التطوعي: الاحترام، التواضع واللين، تحمل المسؤولية، التعاون، فن التعامل مع الآخرين يعد العمل التطوعي أحد العوامل التي تحقق الأمن في المجتمع، لأنه سبب في التقليل من البطالة ولما فيه من مكافحة للأمية، ولأنه يحد من ظهور الجرائم الناجمة. طلابي، وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله.